النهار اللي جا الحسن الثاني الإخوان يدير المسيرة الخضراء ما عيطش على طوطو، وما عيطش على أمثال طوطو، وما عيطش على السلاقط. النهار اللي جا الحسن الثاني يدير المسيرة الخضراء قال الله والنبي والقرآن معانا، ووزع القرآن على الناس. واحد الحاجة ما كيعرفوهاش الناس، أمر بتطبيق الشريعة في ذاك 350 ألف واحد. تطبيق الشريعة، إلا لقاو جوج تيزنيو تيجلدوهم. جاب الله ديك الساعات وهبي كان باقي صغير. هادشي صحيح، وشوفوا وثبتوا هادشي، لأن نتوما كنتيو صغار، نتوما كنتيو صغار، أنا ديك الساعات عارف هادشي ومتبعو، فهمتيني ولا لا؟ ومشيت أنا بغيت نمشي باش نتقيد، قالوا للطلبة نتوما ما تمشيوش. هادو هما الناس اللي حافظوا على البلاد، هادو هما الناس اللي داروا المسيرة الخضراء، هادو هما الناس اللي ساهموا في الاسترجاع ديال الصحراء.